اهلا وسهلا فيكم على قناه فوديجي. اليوم رح نعمل لكم الدجاج المشويه على الجريل بالزبده والجارليك، بالزبده والثوم، وراح تكون اشي يعني رائع جدا. بعد ما تعملوا هاي الدجاج اليوم عمركم حتفكروا تعملوا دجاج السفاين بطريقه ثانيه على الجريل. يلا خلينا نبلش. بنجيب عندنا صدر دجاج كامل بننظفه وبنجهزه. بعد ما ننظف الدجاج خلينا نقطعها نصين، بدنا ناخذ كل شقفه تسفينه لحال، نقطعها من النص من هون، بنشيل شوي اللي زايد على الجنب عشان نعرف نطبخها. من المشاكل اللي كثير ناس تواجهها بطبخ السفينة خصوصا في الجريل شوي السفاين اللي هي انها غير منتظمة. في عندنا هنا السفينة خميلة من جهة ورفيعة من الجهة الثانية. اذا بتطبخوا هاي بشكل ممتاز تطبخوها للاستواء لفوق بتكونوا نشفتوا الجزء هذا لتحت، واذا بس طبختوا هذا الجزء من هون بحيث ان تكون هاي ممتازة بتكون هاي مش مطبوخة كثير. كثير من الناس خلص بستوها كثير بتطلع ناشفة كثير، خصوصا من هاي الجهة اللي رفيعة. ممكن هون تكون شوي جوسي لكن من هون كثير ناشفة لانه خلوها على النار عشان تستوي كلياتها. عشان نحل هاي المشكلة دائما لما تطبخوا السفاين لازم نخليها نفس السمك، لازم تعملوها نفس السمك. وعشان تعملوا هيك تعالوا ارجيكم الطريقة. بندهن سطح الدجاج بأي زيت بيعجبنا. هذا الزيت راح يكون زي اللوبريكانت بس لزج عشان الدجاج ما يتمزع معانا واحنا بندقه في الكيس. هسا بنحط الدجاج في الكيس بنفرده منيح، وباستعمال مدقة اللحمة من الجهة الناعمة نبلش ندق الدجاج ونخليه فلات قدر الامكان نفس المستوى ونفس الثيكنس. اذا المدقة هي مش موجودة عندكم ممكن تستعيدوا عنها بالشوبك او اي شيء له سطح املس علشان ما تتمزع معانا السفينة. شوفوا كيف صار معانا صدر الدجاج نفس السماكة من أول لآخر، خليناه كله فلات هيك إن شاء الله بيستوي بالتساوي في كل أجزائه. وهسا بنعمل نفس العملية على صدر الدجاج الثاني. زي ما انتم شايفين الصدورة عندنا صارت نفس الخمل، ما في إشي أخمل من الثاني. هلا بدنا نبهر الدجاج. رح نعمل بهار الدجاج على مرحلتين. المرحلة الأولى بسموه الدراي رب اللي هو بهار الدجاج هي ناشفة زي هيك، بنحط عليها شوية بهارات ناشفة وبنحطها على الجريل نشويها. وبعدين بنفس الوقت وهي على الجريل بنعمل اللي هو البيستنج اللي هو الزبدة، اللي بربط تبع الزبدة اللي هو رح ندهن فيه الدجاج أثناء الشوي وبعد الشوي، اللي هو البهار الناشف تبعنا. نحط تقريبا ملعقة كبيرة ملح، ملعقة كبيرة فلفل أسود خشن، سموكت بابريكا اللي هي البابريكا المدخنة، جارليك باودر اللي هو الثوم البودرة، شوية أوريجانو، شوية ثايم اللي هو الزعتر الأمريكي، الزعتر الأخضر. نحركه. هذا بسموه اللي هو الدراي رب اللي هو البهارات الناشفة. نحط على الدجاج شوية زيت أفوكادو. زيت الأفوكادو هون ما نكتر منه بس بدنا إياه عشان يكون بيس أساس للبهارات الناشفة عشان تلزق في الدجاج وتبهر مزبوط. نتأكد إنه نبهر كثير منيح، ما نبخل حالنا بالبهارات. الدجاج رح يكون طعمته رائعة بكل هاي البهار الناشفة المرتبة. خليها تتغلغل في أحشاء الدجاجة، خلينا نحس في كل لقمة البهار والطعم الرهيبة اللي احنا بنشتغل عشانه. وبنتأكد إنه نبهر الجهتين. وهيك صار بهار الدجاج جاهز عنا. وهسا بنحمي النار على درجة حرارة فوق الوسط. الدجاج دائما لما تيجي تشويه على الجريل او على الغاز بتشوفوا وين الوجه، بسموه البرزنتيشن سايد اللي هو الوجه الامامي والوجه الخلفي. هذا الوجه الامامي هو الوجه اللي بدك تقدمه للناس او للضيوف، فهذا الوجه هو اللي بروح على الغاز اول اشي تحط الدجاج على النار. هذا هو الوجه اللي بنحط على النار اولا، مش الجهة الثانية، عشان تعطيها وجه رائع وجه حلو قبل ما تكمل طبخها على الجريل. نورجي هاي الوجه اللي بدنا اياه اول برزنتيشن بنحطه على النار. هاي الثانية. زحت الدجاجة شوي لجوا عشان الحرارة أحمى جوا، بدي الحرارة تكون حامية عليها تعطيها وجه مرتب. تتركوها تقريبا 3 دقائق، دقيقتين إلى 3 دقائق تاخذ وجه مرتب.
اهم شيء تسيبوها على وجه واحد لعند ما تشوفوها استوت من جهة واحد. الدجاج غير عن الستيك، الدجاج لازم تخليها تسوي من جهة بعدين تقلب على الجهة الثانية. نشيك على الدجاج. وعشان نعطيها وجه حلو للتقديم بنلفها 45 درجة بتعطينا وجه مشبك ورائع. وبنيجي هسه لخلطة الزبدة. المعيار هون حسب الرغبة، أنا حطيت معلقتين زبدة. الزبدة كانت برا بدرجة حرارة الغرفة، وحطينا عليهم سنين ثومة كبار مهروسات. هسه بدنا نضيف شوية بقدونس، نفرم من بقدونس ناعم كثير وبنحطه على خلطة الزبدة. نخلطها منيح حتى تتجانس مع بعضها البقدونس والثومة والزبدة، تطلع اشي رائع. يا عيني طلعوا على المنظر. وهسه بنشيك على الدجاج لعنا لسببين. أول سبب عشان نشم الريحة الرائعة للبهار اللي مفحفح من النار، وثانيا إذا كان مستوي وجاهز بنقلبه على الجهة الثانية. وهسه جينا للجد، المرحلة الثانية من التبهير. بنضيف معلقة من خلطة الزبدة اللي عملناها على كل دجاجة، وبالفرشاي بندهنها وبنوزع الزبدة والثومة والبقدونس في كل أنحاء المعمول، وبنسيبها بحالها. بدنا الدجاجة تمتص كل هاي الطعمة، تمتص كل هاي الجودنس، وتصير النكهة عنا للنكست ليفل. هسا الدجاج ما بينحكي معه، سيبوه يعيش حياته، سيبوه يعيش هاي اللحظة. وبس يشرب الدجاج كل هاي النكهة ما بننسى الجهة الثانية، لازم نعطيها نفس الحنان والحب. هاي الخلطة يا حبايبي رح تعمل فرق كبير للطعمة، وطبعا هاي حسب الرغبة. إذا ما بتحبوا زبدة كتير، البهارات الناشفة لحالها طعمتها خيالية. هيك الدجاج بتكون استوت عنا. يا عيني هسا بنخلي الدجاج يرتاح عنا شوي، خليه يمتص كل هاي النكهة. هاي شوف الدجاج عنا كيف بعدها جوسي من جوا، مستوية وجوسي رائعة. هاي بتقطعوها بتحطوها على أشياء كثيرة، على السباجيتي، على سندويشات دجاج الصغار، ماشي سندويشات دجاج. هيك الدجاج سفاين بيكون جاهز. هيك الدجاج عندكم بدنا تستعملوها لأي شيء بتحبوه. ممكن تكون قطعها ممتازة تكون على السلطة، ممكن تعمل منها سندويشات للأولاد، ممكن تحطها على الباستا مع المكرونة والباستا والسباجيتي. في لها استعمالات كثيرة زي ما بدكم. هاي هي الدجاجة اللي مبهرة بالزبدة والثوم. خلينا نشوف الطعم مع بعض. يا عيني على البهار. أول إشي بتذوقوا اللي هو البهار، البقدونس، الزبدة تعطيها طراوة وطعمة رهيبة. هاي على السلطة، سندويشات، على الباستا. إن شاء الله تعملوها تنبسطوا تدعوا لي إن شاء الله. هيك بنكون وصلنا لنهاية حلقتنا اليوم. إن شاء الله تكونوا انبسطتوا معنا. احكوا لنا إذا بتحبوا تشوفوا طبخات تانية أو أكلات تانية، ويعطيكم ألف عافية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.